السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا أعزائي المتابعين. قررت خلال هذه الفترة أبدأ هايك، أبدأ أسوي رياضة هايك، مشي في الجبال والمسارات في سلطنة عمان. واليوم مع أول مسار اللي هو مسار سعال. طبعا أنا ما أعرف المسار ولا قاعد رحت له، الحين رايح بالسيارة تابع اللوكيشن، فبنشوف هنوصل ولا ما نوصل. عملية البحث عن مسار سعال ماشي على اللوكيشن، لكني وصلت هنا شكلي غلط، حصلت خليج صغيرون. شوف ما شاء الله يا مكان جميل. وصلت إلى بداية المسار، لبست اللبس الرياضي الجوتي وشليت معي دبت معي. هذه اللوحة تحصلوها في بداية المسار، فيها معلومات عن المسار. الجبل اسمه جبل خوني، المدرجات سعال، وكم يحتاج لكم علشان تكملوا المسار. أهم شيء في المسارات الجبلية إنك تكون عارف المكان. الخطوات الأولى في المسار خطوات مليئة بالنشاط والطاقة، وطبعا الهدف الأساسي من هذه الرحلة استكشاف المكان والوصول إلى خط النهاية. أول 5 دقائق من المسار بصراحة متعب، لأن أنا إنسان غير رياضي، فطلع شوية بهدلني. الطريق ما طويل واجد، لكنه صعب بسبب الارتفاع الحاد. نفس الشيء في حصى واجد، لذلك يفضل استخدام الأحذية الرياضية المخصصة للطرق الوعرة. راح أحس إن التعب خف الحين. تعب البدايات نقول يكون صعب، لكن بعدين تتعود، ترتب تنفس مالك، تكمل الطريق. لازلنا مستمرين في المسار. الحين المسار ترابي، لكن بعدين قدام يقولوا شيء درج، ما أعرف أوصل درج ولا لا. هاي الشباب بادي من بعدي، وشوفهم عادوا جايين قريبين. المهم في الموضوع الاستمرارية، ما مهم انك توصل بسرعة ولا توصل اول واحد. مثل ما يقول باباي، ليس المهم ان تفوز بالسباق، المهم ان تصل، وهذا اهم شيء. على الرغم اني تعبان اللياقة صفر، الا اني لازم اوصل للنهاية. ما اعرف اني وصلت الى نص المسار ولا لا، بس احس لازم اريح شوية، لازم والله العظيم زي الواحد يرتاح. ريحوا قلوبكم ساعة بعد ساعة، إن القلوب إذا كلت عميت. خلاص ريحنا، نكمل المسار. باقي تقريبا شوية نوصل للدرج، مسافة 5 دقائق، خطوات بسيطة بس ونوصل للدرج. وأخيرا وصلت. طلعة بتكون عن طريق الدرج. هذا هو درج سعال المشهور اللي موجود في جبل خوني في منطقة سعال. سعال اللي في فنجة، مش سعال اللي في نزوة. عدد الدرجات في هذا السلم تقريبا 625 درجة. هذا الدرج مسواه تقريبا من سنة 2001 إذا ما خاب ظني. بعض أجزاء فردانة بسبب الأمطار، لذلك انتبهوا خاصة إذا كنتوا رايحين في الليل. جسم تعبان ألف. كيف بعد واجد؟ طبعا ما بديت. بعد ما بديت ها؟ أول مرة؟ أول مرة. كم يعني واجد بعده يمكن النص. ما بديت بعد. لا إله إلا الله. لا تحاول تفهم. التنازل ممكن. زين جزاك الله خير. سمعتوا؟ بعد ما بديت. وقفنا. أحاول قدام إن شاء الله. خلاص نكمل. أنا شايف تحت رقم 600، معناته في 600 درجة قدامي. متخيلين؟ 600 درجة. لا حول ولا قوة. يلا ما عليه، نلبس سماعات. يا إلهي المسار بباقي. إذا أنا الحين في البداية قعدت أنوفق كيف عاد قدام، لكن اليوم حكمل، يعني حكمل. الاستراحة رقم 13 ولا يمكن 14. والله انه تعب شديد. انا تعبان، وهذا الشباب جالسين يجمعوا حماض. واجي بعده باقي شباب، واجي بعده. كمل انت.
بكمل على الواجب. خبرناك وبكمل. حماض هذا؟ ها؟ حماض ها؟ بس الله يجزاك الله خير. بس احسنت احسنت. ساد ساد. واجد طريق. لا بس شوي سد. زين بروتين هذا. بروتين؟ إيه. ما يعطش؟ لا زين اعطيك فيتامين. زين عسى اني اكمل. هناك فوق. خلاص كمل، نتلاقى. كمل. اكمل ان شاء الله. جزاهم الله خير. الشباب اعطونا حماض. يقولوا زين بروتين. يعني الهوش يطلع على قمم الجبال يمكن يقول الحماض. عسى يكون في تأثير. انتوا طالعين الجبل ركزوا على هذه النبتة. هذه يسميوها الحماض او حماض. نبتة حامضة مثل الليمون. تاكلها لذيذة جدا. الحين باقي 400 درجة. خلاص يعني قربنا نوصل. واخيرا فرجت. وصلت تقريبا الى نص المسار. اتوقع انه نص المسار ما متأكد. السلام عليكم. How long it is? 10 minutes. 10 minutes, huh? No long. Oh, thank you. Good job. Yeah, thank you. Yeah, less than 10 minutes. اوكي 10 دقائق ان شاء الله واصلين. واخيرا وصلت كملت الدرج مع ال 600 درجة. باقي مسار بسيط عاد ونكمله تقريبا لين برق الارسال هذاك هناك فوق ولا المراقبة ولا وش يسموه، وخلاص نكون ختمنا المسافة. اللحظات الأخيرة خلاص ما باقي شيء بنوصل ان شاء الله. خلاص وصلت حال هذا المستوى. السرعة 1 أو 2 كيلومتر في الساعة. ماشي رجول ملتعنات. اللياقة لعبة دور. الحمد لله رب العالمين. أول مرة أطلع سعال وصلت من أول محاولة. خذيت وقت واجد لكني وصلت في النهاية. إلى هنا تنتهي رحلتنا في درج سعال. الحين بدينا ننزل. الوقت خلاص متأخر بدأ الليل ولكن بنكمل الطريق. أشكركم على المتابعة. إذا عجبكم الفيديو حطوا لي لايك، وإذا ما عجبكم بعد حطوا لي لايك. أريد أشوف تعليقاتكم في الكومنتات، ولا تنسوا تفعيل زر الجرس. نلتقي إن شاء الله في مقاطع أخرى جديدة. مع السلامة.